مرحبا للجميع، معكم فؤاد قزامل. اليوم احنا موجودين في استوديو هافانا لتسجيل قصيدة جديدة. حبيت احكي قصة هاي القصيدة قبل ما تسمعوها عشان ما حداش يحلل انه هذا الاشي بيحكي عن حياتي الشخصية زي ما صار قبل. قصة القصيدة باختصار انه في شاب بتعرف عصبية على الفيس، حبوا بعض فترة وبعدين تركوا، فكان في بيناتهم معاني معينة اللي هي هن بيفهموا على بعض. طبعا احنا مش رح نفهمها وهن رح يفهموا مع بعض. اجى الشاب هذا لعندي وقال لي بدي بعدين ما تركوا، قال لي بدي تكتب لي قصيدة اللي توصل اشي معين لهي الصبية. فانا كتبت له اياها في لهجتنا، لهجة الجليل او لهجة اهل بيت جن. واخرى مرة هاي القصيدة بتحكيش عن حياتي الشخصية وملاش دخل في حياتي الشخصية، فبتمنى تنال اعجابكم وشكرا. حكتني على الفيس وبلشت تخبيص، قالت لك يلا كمان شب رخيص. أنا بلشت تبخيس، إنه مش تبخيس يعني بمعنى تبخيس، بس قلت لها أنا ماليش بالغلط، حابب كون عريس. غبي متمسك بالأصول، غير كلام الأصل ما بقول. سمعت صوتها جوا مسمعي خبط، لنفرض رنت لي بالغلط، مش مهم. المهم إنها قالت هو يا ريتها ما قالت لصاحبيتها شكله طلع جدع، قالت له بلوك يا حياتي لك ريته وجع. هاي النوعية ما في منها طمع، مشاعيره ومحاسيسه رومانسيكية. شو بدك فيه؟ البحر كله قروش وحيتان، لك وانت حورية. ما فهمتيش يا صبية، ما فهمتيش يا غبية يا بنت الناس. الإحساس بعمره ما بينقاس بحكي رخيص. عاجبك تضل كرامتك عم تنداس؟ تتذكري لما كان الشرط 5 أو 10 بوسات؟ خسرت الشرط والله عالم بالنيات، لأنه حبك ما باسك، لا حضنك ولا حط إيده على راسك. كان خايف عليكي حتى من نفسه، ما بده تنجاب سيرتك. كان خايف يجرح الطفل اللي فيكي، ما كانش بده يبكيكي، لكن انتي غشيمة ما فهمتيش. قالك انه دمه حامي، قالك انه بيغار. زعلتي منه لانه بيغار؟ لك غيرته مراجل، والمرجلة جمرة بتحرق اللي حاملها. شو بدك فجأة يصير فوفو ويعاملك مثل ما حبيب سوسو بيعاملها؟ ما هو اصلا ترباية حواكير. كيف بدك فجأة يصير ماسك طيره بإيده ويقول له طير؟ هدي وين ما بدك وارجع على هالعش. زرعوا براسه النخوة، مش ذنبه انه ما ترباش على الغش. معليش ما كانش عارف انه حبك رخيص. من جرحه الأول ما تعلمش. قالك انه بيقدر يقرأ أفكار وانت ما صدقتيش. قرأ فكرك وقلبه شعل نار. كان يحس مش شرط انه يكون شايف. فكرك ما كانش عارف ماضيك اللي كله كان مكشوف. تتذكري لما سألك عن حجم الحب، فكرك ما فهمش عليكي لما قلتي له تشوف. ما هو عارف انه غيره شاف، يمكن غيره بس غمض عيونه، ما كانش يفكر بغيره. عن ماضيكي ما كان بده يسمع. فتح لك صفحة بيضة وجرب يقنع عقله انه انت اسا صرتي غير. ما كانش عارف انك بتحب الغير لما حضنك وقرب عقلب بيلمع. قلتي له قشعر جسمي، ما كان يسمع. كان يفهم. كذب قلبه صفى النية. شافك ملاك يا حية، مأمن كان فيكي وبروحه بيفتيكي. لا كان يقنع ولا كان يشبع من حبك، هو أصلا بعده بحبك، بس كبر راسه ودعس على قلبه اللي حبك. يا ما كان يسمع قصايد هجام الجخ اللي نزلت على قلبه مثل رصاص وطخ. لما قال الجخ ما كنتش أقصد أقولك امشي ما ترجعيش، بس انت كنت صغيرة وما فهمتنيش. الطبع غلاب وانت عارفة وكنت لازم تعذريني. ما عرفتش اترجاكي وانت بتذبحيني.
الطبع غلاب وانت عارفة وكنت لازم تعذريني، ما عرفتش اترجاكي وانت بتذبحيني، وانت بتذبحيني، وانت بتذبحيني.